جديدة، ستتصرف المنظمة بقسوة وحزم أكبر لتلحق بالعدو أشد هزيمة. أعتقد أنه من الآن فصاعدا لن يظهر أي عضو في المنظمة أدنى رحمة للعدو، وسيحبطون مخططاتهم الخبيثة واحدة تلو الأخرى. مع تحركات العدو سيدركون أن المنظمة أكثر استعدادا وأكثر غضبا وأكثر تركيزا على تحقيق النتائج. من ناحية أخرى، أتوقع أن تكشف هوية داوود وأن يواجه ألتاي وداوود بعضهما أخيرا. أعتقد أن هذا التوتر الذي تصاعد تدريجيا على مدار الحلقات لن يدوم طويلا. أتوقع أن يقترب ألتاي من داوود أثناء تعقبه للعدو، وأن يرتكب داوود أخطاء فاضحة حين يحاصر. سيبلغ التوتر ذروته في هذه المواجهة، إذ لن يكون بالإمكان إخفاء غضب ألتاي أو نوايا داوود الخبيثة. وصل رودكاي إلى نقطة حرجة، ونحن نشاهد في هذه المواجهة شخصية استنفدت قصتها تماما، تضيع وقتها. لذا أعتقد أن أول رد فعل رئيسي للمنظمة سيكون القضاء على روتيكاي. لقد انتهى دور هذه الشخصية في القصة، ويجب إفضاح المجال لتطورات أقوى. سيعيد العدو وضع خطط لاستهداف المنظمة والبلاد، لكنه سيخسر دائما لأنه يواجه الآن فريقا لا يعيد تنظيم صفوفه بل يهاجم مباشرة. سيواصل كوركوت وألتاي مهاجمة العدو من جبهتين منفصلتين. ستساهم ذكاء كوركوت ومهاراته في التسلل التي تثير إعجاب الجميع بشكل كبير في دعم فريق. ستوجه شجاعة ألتاي وتعاونه مع هلال ضربات قوية للعدو. عندما يجتمع ذكاء أحدهما وشجاعة الآخر تثمر عمليات فعالة للغاية. أعتقد أن ألتاي سيزداد قوة بدعم هلال، وسيظل كوركوت هو العامل الحاسم في اللحظات الحرجة. من ناحية أخرى، ومع اقترابنا من نهاية الموسم، أعتقد أننا قد نودع شخصيات مهمة من المسلسل. كما تعلمون، هناك حالة وفاة واحدة أو اثنتين في كل موسم. تم تجديد طاقم مسلسلنا بشكل كبير في كل موسم. فهل سيحدث الشيء نفسه هذا العام؟ بصراحة، لا أعتقد أنه سيكون على نطاق واسع. نعم، قد نشهد بعض الخسائر، لكنني أعتقد أن النواة الأساسية ستبقى محفوظة، لأن المسلسل اكتسب قوته تحديدا من هذا التوازن في طاقم الممثلين، ويتصدر باستمرار نسب المشاهدة أسبوعيا. لن يرغب فريق الإنتاج والقناة في تغيير الوضع الراهن. لذا أعتقد أن الأحداث والمواجهات ستشتد في الحلقة الجديدة. ستكون المنظمة هي من تجبر العدو على التراجع، وسنشهد مشاهد سريعة الإيقاع ستجذب المشاهدين إلى شاشاتهم قبل الحلقة الأخيرة من الموسم. سيزداد الإيقاع حدة،